السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي احنا من غير نظام قاسي في رجيم، النهاردة التزمت بكرة ما التزمتش، الموضوع مكلف. لا، انا جايبالك شوية نصائح حلوة جدا جدا التزمي عليها وهتلاقي فرق واضح معاكي جدا جدا في اوقات قليلة. اولا نشرب مية كتير، وبقول نشرب مية كتير بالذات في الشتاء. ننام يا جماعة مش اقل من 8 ساعات ويستحسن بالليل. علبة الزبادي قبل ما ننام بساعة. في بقى مشروب مهم جدا جدا وبيجيب نتيجة حلوة ومغذي. هنجيب زنجبيل، ليمون، كمون، شاي اخضر وقرفة على مية سخنة. هتبدأي طبعا انت هتحطي الزنجبيل والكمون والشاي الاخضر والقرفة، وفي الاخر بعد ما تحطي المية السخنة تعصري عليها الليمونة شوية خالص. اول ما يهدى صفي المشروب واشربيه. المشي مهم جدا. طبعا بما اننا امهات رايحين جايين بقى او بنات، يعني عندنا شغل عندنا مدارس عندنا فالمشي بالنسبة في موسم الشتاء حلو. اهم حاجة ان احنا ما ناكلش قبل النوم بساعتين 3، ده برضه هيفيدني جدا. التزمي على شوية النصائح ديت وهتلاحظي الفرق بنفسك من غير ما يبقى عندي او ملتزمة بحاجات مكلفة او مانيش ماشية على نظام معين، وان شاء الله هتلاحظي الفرق سريعا. واتمنى تكون النصائح دي عجبتكم وتمشوا عليها وتقولوا لي عن النتيجة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.